مرحبا بكم في قناة نيوز أونلاين. المرجو الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد، ولا تنسوا أيضا الضغط على زر لايك لكي تشجعونا على بذل المزيد. في هذا الفيديو سنرى الصحفي المغربي صامد غيلان منشط مباريات كأس إفريقيا يكشف ما وراء الكواليس ويرد بقوة على جيران العالم الآخر، ويقصف أيضا المدرب حسام حسن، وأيضا أشياء أخرى في هذه الليلة التي خسر فيها المنتخب المغربي بخبط كروي. وابقوا معنا، سوف نشاهد الفيديو معا. السلام عليكم. بقيت ساكت 18 ساعه قبل ما ندير هذا الفيديو غير باش نتحمل المسؤوليه الادبيه والفكريه ديال اي حاجه غنقولها وما ندم على حتى شي كلمه ربما قلتها، واخا انا بالنسبه لي جاوب رفيق بوبكر كافي. البارح عشت اصعب لحظه في حياتي مور الموت ديال الوالد الله يرحمه، هي انني نكون هاز ميكرو وكنعلن بان السنغال بطله افريقيا. في نفس الوقت كنت كنحمد الله لان كنقول بان هذا درس مستفاد، حيت بزاف ديال المغاربه حتى لهنا كانوا كيعتبروا باننا ما عندنا علاش نتحسدوا، انه عادي، اي حاجه طرات عاديه. واثبتنا للعالم جدارتنا في تنظيم التظاهرات الكبرى. جا كلشي انبهر من بنيه التحتيه ديال المغرب، جا كلشي انبهر من الخدمه اللي كدار، وهذا الشيء بينا من خلاله بانه خطينا خطوات نحو المستقبل، بان خدمه نقيه اللي حنا مستمرين فيها، وباننا كما قال السلامي اللاعب ديال الاردن غاديين الى الامام الى الامام. علاش؟ لانه كاين واحد الرؤيه ملكيه واضحه، وكاين واحد الرغبه شعبيه ديال المواطنين كاملين في اننا ننتشلوا هذه البلاد مما تمثله القرار الافريقيه في اعين بزاف ديال الناس من تخلف وانحطاط في المستوى وتاخر على الركب. ظروف مستفاده حيت عندنا فعلا علاش نتحسدوا، لانه حتى الامثله قليله. اغلب الدول الافريقيه اللي بينات على واحد الحقد كبير، سواء جيراننا ولا جيراننا ولا الناس اللي لتحت عندهم مشاكل هيكليه، ونسطروا على هيكليه 3 ولا 4 ديال المرات وما قادينش يزيدوا لقدام. وبحال ملي شي واحد في العائله كيطلع وكيوصل وكيكون بعيد على ولاد خالته ولاد عماته وعلى جيرانه وعلى شحال من واحد، كيبداو يتهموه بالانانيه وكيتهموه بالغرور وكيتهموه بالنفاق وما عرفت كي دار ليها وما عرفت فين وصل. المغرب عنده مشاكل ولكن غادي وكيحلها، ووقع تمويه اعلامي كبير من بعد النجاح ديال بلادنا في تنظيم كاس افريقيا من طرف زمره الحاكمين في بعض الدول، باش ما يبقوش غير مدهوشين بداكشي اللي وقع. وزيد نجاح تنظيمي على نجاح رياضي غتجيب لهم السكته القلبيه. ووقع خبث اعلامي كبير وظلم صريح للمغرب، ولاو كيقولوا بان هاد الكاس مشريه من الاول، وبان التحكيم جاي مع المغرب، وبانهم باغيين يعطيو كلشي للمغرب. واللي وقع في النهايه البارح كان يقدر في حاله انفلات امني انه يهدد التنظيم ديال المغرب لكاس العالم 2030، وهذاك هو الحلم ديال بزاف ديال الناس اللي ما عمرهم يقدروا ينظموا كاس العالم، ولا باقي خاصهم 50 عام واحد اخرى باش يوصلوا لديك المستوى. انفلات امني، يموت شي واحد في الملعب، ينوض صداع ما بين المغاربه والسنغاليين في الزنقه، يمشي شي مغربي يتقتل في السنغال بحال اللي شفنا، وحنا اكبر جاليه في المغرب عندنا هي الجاليه السنغاليه. كان يمكن ان يحدث ما لا يحمد عقباه. ما بغيتش انا نقول لا ابراهيم دياز ضيع بيرانتي بالعاني، لا هذاك الشيء كان نداوين عليه في التليفونات، لا الماتش مبيوع دوفيس. انا كندوي على اننا حنا كمغاربه الشعب الحنين خصنا نعرفوا قيمه بلادنا، وخصنا نعرفوا بان بزاف ديال الناس بوحدين ليهم هنا، بدايه من اللي مشى كيدير مراسلات في الظلام، مرورا باللي قال بانه تقطع التيار الكهربائي، والناس اللي كانوا غيتسطاو قال لك على البيلانتي ديال طنزانيا ومن تما هما ضدنا، ملي بدا كيشير لنا بيديه بانه عنده 7 ديال الالقاب. 7 ديال الالقاب اخويا كلهم شي النجمه اللي كاينه الوحيده المعترف بها عالميا هي النجمه ديال كاس العالم، هي النجمه اللي عند الارجنتين وعند المانيا وعند ايطاليا وعند فرنسا وعند البرازيل. هل يضع المنتخب المصري النجمه الافريقيه فوق قميصه في كاس العالم؟ لا. هل يضعها المنتخب الكاميروني؟ لا. النيجيري؟ لا. المغربي؟ لا. لان النجمه الوحيده المعترف بها دوليا هي ديال كاس العالم. المنتخب المصري اللي كيتغنى بما فعله لم يربح اي مباراه في كاس العالم. والمغاربه دائما ما كانوا كيحلوا الباب.
اول فريق تاهل الى كاس العالم باللعب في 1970 هو المغرب. اول فريق مر الى الدور الثاني هو المغرب. اول فريق وصل الى النصف النهائي هو المغرب. والالقاب الافريقيه اللي حيدنا منهم واحد الجوج كانوا كيتلعبوا في اسطوان، كانوا كيتلعبوا في جرده، في كاس لعبه فيها السودان واثيوبيا ومصر. وحيدنا اللي اتخذوا الصحه ملي كتكون مصر هي الدوله المنظمه في 2006 و 1986 راه ما يشيطوا لكمش بزاف. حنا ناقصنا خبز كروي وناقصنا خبز اعلامي، وانا بالنسبه لي حسن ما يكونوش عندنا. ونفضل انني نتظلم وانا عارف انني غادي في الطريق الصحيح على انني نظلم، وانا عارف انني غير كنوم الشعب ديالي وكنموه. افريقيا كلها عندها مشاكل هيكليه، بدءا من جنوب افريقيا اللي كتعتبر البلد الاكثر تطورا بمشاكل الميز العنصري، والسود اللي اكثر من 80% عايشين في القهره ديال بصح، وكذلك مشاكل اللي عندهم ديال الايدز. والدول قليله في افريقيا اللي كانوا عندها دروس مستفاده باش حاولت انها تعتق راسها، واللي فيها النخبه السياسيه ولات كتعرف بان ديك الطريق ما موصله حتى شي بلاصه. منهم رواندا اللي كانت عندهم حرب طاحنه ما بين الهوتو والتوتسي، وتما هما يجمعوا راسهم، قال لك لا هادشي ما خاصوش يبقى بحال هكا. وتا جنوب افريقيا اللي عاشوا الميز العنصري. هناك دول بحال ناميبيا اللي خدات الاستقلال ديالها في 1990 باقي الالمان هو اللي كيتمتعوا بجميع الحقوق، وبلا ما نساو بان هاد الدول اللي تحت منا باقيين كيتعاملوا بعمله نقديه ديال فرنسا اللي هي لو فرون سيفا، واللي كانوا كيقولوا واحد الوقت بانه غيتعوض بالدرهم. الى المغاربه محسودين على شي حاجه ديال الصح. الا كانوا مشاكل غادي يتحلوا، حنا غاديين في الطريق الصحيح. الا كانوا الناس حاسديننا لان كيشوفوا بانهم ما بقاو في بلاصتهم وحنا محركين، ما بقاتش في المباراه ديال النهايه ديال البارح، ما بقاتش في الكاس الافريقيه واش خديناها ولا ما خديناهاش، داكشي كامل ملحوق. بقات بانه خاصنا نفهموا بان حنا ما خصناش نكونوا عديان راسنا، وبان حنا الاولين خاصنا نفهموا بان عندنا علاش نتحسدوا، ونبقاو غاديين لقدام، ونبقاو يد في يد، وننظموا كاس العالم للانديه، وننظموا كاس العالم، وننظموا تظاهرات كبرى واحده اخرى، ونخدموا على السياحه، ونخدموا على الصحه والتعليم، ونخدموا على الاعمار ديال البلاد، ونخدموا على التوازن ما بين الجهات. هادو هما الحروب الحقيقيه اللي عند المغاربه، وهادو هو اللي خاص يدار. اما كاس افريقيا ولا ماشي كاس افريقيا داكشي راه بنادم غير معمر به راسو. الله يعاونكم.